وثيقة المبادئ المجتمعية هي وثيقة اتفق من خلالها ممثلين من أبناء مدينة منبج بكافة مكوناتهم وانتماءاتهم بعد العديد من ورشات العمل، وبحسب أماكن تواجدهم ممن هم داخل المدينة وخارجها، ضمن مشروع التعايش المشترك الذي يقوم به فريق سلام سوريا، وخرجوا بالعديد من المخرجات أهمها هذه الوثيقة. مقدمة الوثيقة: لا يخفى على القاصي والداني ما تبع قيام الثورة السورية من متغيرات عديدة طالت البشر والحجر في سوريا، وذلك على مدى عقد من الزمن عانى فيه الشعب السوري أشد أنواع العذابات بعد أن أعلن هذا الشعب ثورته على النظام المجرم القائم على الإقصاء والتهميش والاضطهاد، والذي عمل على ضرب ثورة الحرية والكرامة، فعمل على تكريس الانقسامات والميول السياسية والإثنية والطائفية لدى العديد من فئات الشعب لخلق تصدع في بنية مكونات الشعب السوري وإدخاله في خصومات وأزمات سياسية واجتماعية متعددة أوجبت على جميع السوريين البحث عن مخرج مناسب من هذه المأساة. ومن ضمن هذه المخارج وبجهود مباركة من الطيبين من أبناء منبج في الداخل والخارج، ولد فريق سلام سوريا من رحم المعاناة، باحثين عن بصيص من الأمل لتخفيف آثار المعاناة السورية التي شكلت عوائق أمام حياة اجتماعية سلمية مستقرة أدت إلى خلق أزمة اجتماعية أبعدت الكثير من أبناء الوطن عن أرضهم، ولدوافع عديدة متمثلة بالحرب التي قسمت المجتمع السوري، إضافة إلى عوامل أخرى ساهمت في تعميق هذا الشرخ، منها الجهل الاجتماعي والتدخل الخارجي. وقد بحث فريق سلام سوريا عن زيادة الاستقرار الاجتماعي بين أبناء المدينة التي تربطهم قواسم مشتركة ضمن تنوع ثقافي وسياسي واقتصادي، بالإضافة للتنوع العرقي والإثني. إن رسالة فريق سلام سوريا هي تسخير الجهود والطاقات والإمكانات كلها لدعم الحالة الاجتماعية المستقرة وزيادة الاستقرار الاجتماعي لأبناء المدينة، وأن يعيش أبناؤها حياة آمنة مستقرة تجمعهم وحدة المصير والهدف بعيداً عن التدخل السلبي لأي طرف خارجي. وسيبقى العمل مستمراً في فريق سلام سوريا لإعادة الثقة وترسيخ ثقافة التسامح، وعلى مدى جلسات حوارية متتالية ومناقشات معمقة تم التوصل من خلالها إلى جملة من المبادئ العامة المجتمعية التي يمكن من خلالها طرح مبادرة تجمع ولا تفرق، مبادرة كفيلة بالوصول إلى إنهاء معاناة الشعب السوري إذا تم تعميمها وتطبيقها بحسن نية. وقد تمثلت هذه المبادئ المجتمعية الاستراتيجية بما يأتي: أولاً، التأكيد على وحدة الأراضي السورية والهوية الوطنية السورية. ثانياً، احترام وصيانة الحريات العامة للجميع سواء كانت سياسية، اجتماعية، ثقافية أو اقتصادية. ثالثاً، احترام وصيانة الحقوق الخاصة الثقافية والعادات والتقاليد لجميع مكونات المدينة دون الانتقاص أو التعدي على الحقوق والقيم والمبادئ العامة. رابعاً، المحافظة على الإرث الثقافي والاجتماعي والتاريخي لجميع مكونات المجتمع المنبجي. خامساً، اعتماد المبدأ الإنساني في العلاقات المجتمعية بغض النظر عن الأيديولوجيا أو التموضع السياسي أو الديني. سادساً، تحييد الواقع الاجتماعي بصوره كافة من علاقات أو مال أو أهل عن الصراعات السياسية أو العسكرية أو التوجهات السياسية للأشخاص. سابعاً، نبذ خطاب الكراهية والعنف والخلاف واعتماد مبدأ التسامح وأدب الخلاف واحترام الاختلاف والعمل على تطوير الخطاب الإيجابي. ثامناً، اعتماد وترسيخ مبادئ العدالة الاجتماعية والمساواة وتكافؤ الفرص والتوزيع العادل للموارد والمنفعة المتبادلة. تاسعاً، الاقتصاد والاستثمار بجميع أشكاله حق لجميع أبناء منبج والعمل على زيادة التواصل والنشاط التجاري. عاشراً، الابتعاد عن مفهوم المحاصصة بكافة صورها العرقية أو الدينية أو السياسية. 11، اعتماد مفهوم اللامركزية الإدارية لمدينة منبج وانحصار الإدارة لأبنائها. 12، دعم وتطوير دور المرأة في العمل والشأن الاجتماعي العام. أخيراً، تعزيز دور منظمات المجتمع المدني في العمل على ترسيخ ودعم قيم السلم الأهلي والتعايش المجتمعي.